أسعد الله أوقاتكم بكل الخير والمودة. أهلا وسهلا بكم. قصتنا لهذا اليوم بعنوان الوالي والكلب المشنوق. خرج أحد الولاة ومعه حارسه لتفقد رعيته، وانتهى به المطاف في بيت أحد المواطنين، حيث أكرم وفادتهم وضيافتهم بدون أن يعرفهم أو يسألهم من هم، ولم يعرف أنه الوالي. عندما خرج الوالي من عنده رأى كلب مشنوق بجانب البيت. سأل الوالي صاحب البيت عن سبب شنق الكلب، فأبى الرجل وقال: هذا قصته قصة طويلة لا أقصها على أحد. في اليوم التالي أرسل الوالي حاجبه لنفس الرجل يسأله عن الكلب المشنوق، لكنه رفض الإفصاح. في اليوم الثالث أرسل الوالي جنودا أحضروه للقصر، وسأل الوالي الرجل عن الكلب المشنوق، فقال الرجل: لن أخبرك قصته حتى تجعلني واليا مكانك لفترة من الزمن. استغرب الوالي من هذا الطلب ورفضه بشدة، وأمره بالانصراف بدون معرفة القصة. لكن الوالي على قول المثل: اللي ببطنه حمص ما بينام. ظل طول الليل يفكر بالموضوع حتى أصبح الكلب المشنوق شغله الشاغل وحرمه من النوم. بعد أسبوع أمر الوالي جنوده بجلب الرجل، وأخبره بأنه وافق على طلبه بأن يكون واليا مكانه لفترة قصيرة، بشرط أن يخبره بقصة الكلب المشنوق. استلم الرجل أمر الولاية مكان الوالي الأصلي، ومن أول يوم قام بعزل كل المسؤولين من الصف الأول من وزراء ونواب وأعيان وقادة جيش ومخابرات، خاصة ممن معهم جنسيات أجنبية ويديرون مفاصل الدولة، ووضعهم في السجن، وسلم الصف الثاني من المسؤولين مكانهم. وأرسل رسائل لكل الدول المجاورة التي كانت تأخذ منهم ضريبة لأن دولتهم كانت ضعيفة: ألا أموال لكم عندنا بعد اليوم، ولا سلطة لكم علينا، ولن ندفع لكم قرشا واحدا. فقام المسؤولين من تلك الدول بمحاولة التواصل مع أقرانهم العملاء في هذه الدولة لتسوية الأمور، لكن للأسف ليس هناك مجيب، كلهم في السجن ولم يجدوا من يتعاون معهم. ولما عاد الوالي الأصلي ورأى الأموال تملأ خزينة الدولة سر بذلك كثيرا، ثم قال: الآن أخبرني قصة الكلب المشنوق. فقال الرجل: كان عندي قطيع غنم، وكنت كل يوم أفقد شاة، ولم أدري ما السبب، حتى كمنت يوما ورأيت هذا الكلب يعدو كل يوم على شاة ويقتلها ويعطيها لصديقه الضبع كي يبقيه في منصبه كمسؤول عن هذه الأغنام ولا يؤذيه، فكان جزاؤه الشنق ليكون عبرة لمن يعتبر، ومنذ ذلك اليوم لم أفقد شاة واحدة. العبرة: إذا كان معك 10 رصاصات فعليك أن تطلق 9 منها على العملاء والخونة في الداخل، وتبقي رصاصة واحدة للعدو الخارجي، والحاكم الضعيف يضعف دولته ويدمرها ويستعدي عليها الأعداء،